بمطعم دار اليمني، يقدم لك سعر الوجبة ب 5000 دينار، واغلب الاشياء اللي يقدمها لك مجاني. واللحم عراقي 100%، ومثل ما تشوفون تفاصيل اللحم. وهنا يتم تتبيل اللحم والدجاج بطريقة يمنية. طبعا اليوم اشوفكم تفاصيل افضل وكالة مندي بالعراق، والاول بالناصرية تحديدا بالشطر، ومثل ما تشوفون الدجاج وتفاصيله. هنا وين ما تروح صور صور المطبخ مالتهم، واي مكان وين ما يسوون الاكل تعال روح صور. ليش؟ لان شغلتهم نظيفة و10 على 10. وهنا راح نحضر الحفرة حتى نخلي الدجاج واللحم، او مثل ما تشوفون التغليف بهاي الطريقة. وهنا راح نخلي التمن بالحفرة، وبعد ما انتظرنا اكثر من ساعتين ونص راح نطلعهن، ومثل ما تشوفون درجة الاستواء ومنظر التمن هو يشرح نفسه. التمن اليمني على اصوله. وراح اشوفكم اللحم وشوفوا وياي هاي اللقطة. شوف شوف هاي اللقطة. هذا المكان وجمال المكان مخصص فقط للشباب، ومثل ما تشوفون النظافة 10 على 10، ومشتغليكم الديكور وشغلات كلش حلوة. وهذا المكان مخصص فقط للعوائل، وهاي هم كذلك جلسة خاصة للعوائل. وهاي الكميات يخلوها لكم اذا كنتوا بالمطعم وذا توصيل. عنوان مالتهم الناصرية، قضاء الشطرة، مطعم دار اليمن.